حصل مرة سألتوا نفسكم لما نمشي الدكتور ويخدنا السماعة بالطريقة دي بيسمع شنو؟ نلبس السماعة مع بعض وخلينا نعرف بيسمع شنو. لو شخص طبيعي فده الصوت اللي حنسمعه. والمفاجأة إنه ده ما صوت عضلة القلب، ده صوت صمامات القلب وهي بتفتح وتقفل لما تضخ الدم. إذا شخص عنده ضيق في شريان الأورطة فده الصوت. شفتوا يتغير كيف؟ ولو شخص عنده ارتجاع في صمام معين يعني الصمام يكون فاتح ومرجع الدم للخلف فده الصوت. ولو طفل صغير يتولد وعنده صوم في عضلة القلب أو ضيق في الشرايين أو تضخم في عضلة القلب ودي حالة شائعة طبعا وده الصوت. ولو أول مرة تشوفني أنا دكتورة فاطمة صباحي، تابعيني عشان حتشوف كثير من النصائح والمعلومات الطبية.